اي انت شنو تمام؟ تاج راسك يابا. تاج راس اخوي الخلف. راسي. تقتل اخوي ولك؟ مو زلم انتم، مو زلم مو زلم. هناكم على وحيد. تعال يا مولك. اي ولك هذا اثول يضرب بالهواء. ولك اثبت اثبت ولك. ولك زوجاني، اخ قلت خي، ولك موتني. شوف انا رجال شريف، خلي اخوك يقعد يلا كتلة. ليش هيك؟ يشوفني دار وجهي يقتلني. ولك قتلت اخوي موت. يلا قوم ولك قوم، انا رجال شريف. هذا مات هذا، الحق اخي خلصت منه. بعد ما بيه الان ترى. تعال يا مولك، تعال ولك تقتل اخي وتشرب. هسه مو زين ما قرضتكم، يلا ما اريد اقرضكم يلا. شو تقرض انت الظافر؟ واحد اخوي ميت ويحشش، اعطيك ربع واسكت كافي. ها. تقتل اخي وتريد قشمرنا بربع؟ هسه لو الف بيه مجال. ايش قلت؟ اخ ايش بيه ما يتفاهم هذا؟ اخ يا يب بس اعطينا مجال، مو ورمت وجهي. خله ورطة بهذا الرجال، اخليه يضربه بالغلط ويتعرفون بيناتهم. شو شو شو؟ ها ماكو شيء. لا حاجة هيك. ايه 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 ايه. حاجة ما حكي. يا اخ ايش بيع؟ ايش بيع؟ فتح لي دق بوكس يا. اليوم عجنك وخبزك. خله ورطة بهاي البنية. يما فدوى ايش قد حلية وهالولد. قوم ولك قومي. يا ايش بي هذا؟ دابغ بيناتكم يلا. تعال يمي ولك تعال. شوف ولك كسرت ضربته. بعضي. شوف الفاهي ضربته شرد بس قدرت علي. تعال تعال ولك من وراك كسرت اظافيري. تعال يمي. اخ ابوي. اي. يما شنو هاي؟ لك جويسم هذا متحول جنسي. من جرمانها تعال ولك يمي، تعال ولك، تعال. بوي وقف لك. تعال يمي. وقف لك خليني اشرد وياك. تعالوا لك وين عايفني؟ ولك هذا راح يظل يركض وراي. خلا تروحون وياي؟ لا جويسم هذا يلعب حديد. ولك. انت ورطت روحك، كان ما علي بعد. ويلي ايش ورطنا انا؟ اليوم املص راسك. كان هاي ما تفوت حالي، هاي مدى هذا شاكر تجي وياي لو لا؟ جويسم شايفين اشارك مصايبك ما تخلص. صدق كذي ليش ما تجي وياي؟ هذا بعد وين يفوت حالي؟ يا ابو خاف انت تلعب حديد، انا العب فلين. اخذت فلوسه. اي شوف يا هو. عافية جويسم قتلتي ضربتني راجدي قوي. نسيت اخيك؟ اخ بوي. تعال يما ولك. اي يمه. ناكر العشرة. لا لا لا. قتلت اخيي وجا صاحبني. هذا خاين نجس. اجوا الخيرين، خلى البدي لهم. هلا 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 هلا. تعال يمي، ولكم هم ذولا كلاب ولد كلاب، ايش تعيشون منهم؟ شوف هذا الخايس. ايش بيك؟ الغبي ابن الغبي. غبي ادري من خلاك تتعين انت؟ ولك انا غبي. تعال تعال، عشت مو؟ عار بس بهاي. يعرفون الناس زينة تموت ويجون ذولا الخايسين. تعالوا لك انت. ايها يا اخو ميت وهو قاعد بالسيارة ولا كأنه. وين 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 وين؟ ايها تعال تعال ولك. ولك كان جاسم عصة. لكم شقرصة. هذا هم عاش صديق كذي. اي اي. تعال يمي. استغ. تعال. ايش بيها؟ يا معود. موتني كم مرة يعيش هذا؟ هلا شوف الفلوس، عمي موت 60 مرة يوم بدك تفك واخذ الفلوس. هلا اجتني الفكرة، هسه انا قاعد على حديدة. خل اخذ هاي السيارة واشتغل مسعف. اخ بطني. ما ادريهم. ولك مات هذا اول واحد قتله. يلا مو مشكلة بالريش. بس هلا بس فالينا علاقة من يقول يقتنع بيا واحد. ايه خل شوية ابدل. ولك هاي الهدوم متروسة دم كلها من وراي. لو قاعد راحة. الو الو صاحب الاسعاف، اكو واحد شوي بعيد عن المستشفى طاب برجله قزازه خطيه قاعد ينزف، يريد واحد يوصله للمستشفى. يا بس صديق كذي رايح لها، بس قال لي قد كرو عمي. حبيبي الاسعاف مالتك حكومية مو اهليه، لا تدور فلوس. اي باكر الصبح. وينهم هذولا؟ كم واحد هو متعور؟ انا اقول خلنا نذب قزاز بالشارع على مود يتعورون وانقلهم على طول هناك قريب عن المستشفى، يعني ما يروحوا لبيتهم يروحوا للمستشفى ويصيحوا لي. ولك الا ضربه. الو مسعف رقم 200 يا معود. وياك. هذا الرجال راح يموت، ذب له سطل دم، انت وينك؟ اها جاك بالطريق من صديق كذيب. عافية بالسبع، ارفع راسنا قدام الوادم. لا تدري ايش سويت ما حكيت وياي. ما صار هذا. صار موتت لي واحد بعد. اي هذا بهاللوفه. وين؟ والله هنا لو هنا. اي ذيك. هذاك. من هنا جاي اشتمه، جاي اشتم ريحه الزفره. تعال يلا ولك. ولك هذا تعرس الدنيا دم. هاي وين جاي تصعد؟ بعد ما اتحمل راح اموت. ولك راح يخيسني هذا. صدق كذب شوال المكان وراه. يا معود هسه هذا همك. يا يمه. السعود ابوي يا ولك يمه وين شيت هذا؟ ولك قتلنا واحد هذا. ولك انت شنو، انت مجرم؟ لا ابن خاله يا معود، هسه لو مجرم ما اجيك هسه، كان ذبحتك في نص الطريق واخذت فلوسك. اي والله هم صدق. يلا يلا وديني، هاي القزازة نايمة برجلي. هذا مليان شارب بطل سفن قزاز. هاي شنو؟ كان ما تعرفه، يبيعون اهل الاحذية. اهل الاحذية يبيعون بيبسي ولك؟ اها، هذا شارب وكاسر البطل ومتعور بي، عرفته، مبين من حكيه. بطل سفن قزاز يبيعون اهل الاحذية كلاوتشي. اي هسه هذا واحد هنا، اي هذا هم يخردم. لا لا لا، اصعد ورا، اصعد ورا، اصعد ورا، اصعد قبل يرد يشفت وياي بالصدر. اي عافية ولك ولك، يلا يلا، عندنا حالة، عندنا حالة، حالة مصابة. ابو السيارة الحمراء، اليوم اشعل جدك. ولك نبيل ابو السيارة الحمراء، طلعنا منها. يلا ما مشكلة، انزل يلا خالي، خيستنا. وين؟ ايش بي هذا؟ ولك ولك ولك، علق البنزين، اعذرني، المهم حصلت فلوسي. ايه وهذا الاخير، ولك هاي بنية، تعال تعال صعدي بالصدر حد. ولك ماتت. هاي صدق كذب؟ اي ولك قامت. تعال تعال صعدي بالصدر، صعدي بالصدر حتى جايفتينا. يلا ولك، يلا بسرعة. ايه. امشي يلا. هذا متحول جنسي. امشي ولك، انه بهذا الصدر مالتك متروس دم، ليش ولك؟ داير تو امثالك خيستوه، شو اسوي لكم يعني؟ شو اجيب لكم؟ اي هاي ساعة كل شي اتوقع بيه. يلا يلا خيتي، ما ادري اخوي، ما اشتغل لك انت شيء، عافية ورقت لي. يلا انزل منها. ايه خلينا نحسب الفليسات. خوش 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 فليسات مني. يلا خليني نشرد. ولك ولك ولك، مثل ما اشتريت لي واحد قدام هاي شرطي. ولك اجيت تسلم عليك قتلته. بوياي انباقن الزواجل، شلون بي اليوم؟ مش خلصنا من ساعة اللفة؟ وين قشمرة؟ وين القى واحد نفس هذا بعد؟ شوف حالاته، شلون قشمر ساعة اللفة هسه اليوم. هم داني السواني قوم ويا سمير اللي مطير كاندي، هذا وين يلحق هسه؟ انا السواني قوم ويا الناس كلها، والله ما هايطي. ولك جواسم مضيع الزاجل، ولك اليوم وين تخلص مني؟ لا لا لا، انا اشتري لك واحد، انا اشتري لك واحد. يلا امشي ولك قدامي، يلا يلا. اعصابك يا معود. يلا سوق سيارة. ايدي اشمر لي السويتش. هسه تجيب لي واحد من سوق المطيرشية. هسه تشتري 20 واحد على حسابي. غصبا عليك. يابا اليوم صديت له طيره من سمير اللي مطير شي فد شي. جواسم بس يضيع. هسه هو ما يدري، بس يمكن قالوا له جماعته. والله شنو الحمام الصايد؟ عارف اللي تخبوا. بابا السلام عليكم. ولك هو هذا، هو هذا، شرد، رجع الطيره اللي حطك بمكانه ولك. بويا ماله للزاجل. يلا اخوي سعد لفه، هو اللي يعوضه. انعل ابوك لو حتى هبل، كله من وراك، اكو مصيبه ما جايه من وراك. ولك هيش صارت؟ شامرت تشتري لك زاجل ولا واحد ردته. غير كلهن بيهن جدري. بويا هسه ما طه الطيره ما رجعها سمير ده يموت، راح اروح اعلق قبل البيت. اويتك مصيبة ما جاية من وراك، لا ما تلزم طيرة هذا المطي وهذا خبل. اخ يا ابوي، يا هم كانت عايزة. اعطوني الطيره يلا. هاي شلون ورطة هاي؟ إيه، اخ الخاطر الزاجل هاي باوع اعطوني له. الطيره، اخ ولك الطيره. اقعد راحة، لا ماخذين منك نص كيلو ذهب شو تسوي؟ حطت خشمها الشرطة بالسالفة، شغلة بين المطير ايش دخلك؟ تعال انت. ولك اقف، تريد توقعني ولك؟ شو لك؟ انا ضد قوانين الفيزياء ولك عطبت. يلا جواسم. اجيتكم. ولك هذا حاط له سياره شوف معطبه. الحظ الاخبار، خلنا نشرد. لو اموت ما ندق ابواب. يلا شردونا ولكم. اخوان خلينا نصير اصحاب ويا كل المطيرشية، هو يلزم طيرتك بعد ما يهدها، ولا لزم طيرته يقلب عليك الدنيا.